وصفة النهاردة ساندوتش سريع بحشوة اقتصادية لذيذة جدا جدا. ينفع بقى كده الساندوتش لفطار أو لعشاء أو كمان لجوع نص الليل. بإذن الله جربوا الطريقة وتعجبكم. تعالوا بقى كده نشوف الطريقة، بس متنسوش بقى لايك حلو زيكم كمان الاشتراك. أول حاجة بقى معايا كده جبنة رومي، زيتون، فلفل حامي وكمان فلفل ألوان. هبدأ بقى أجهزهم بالشكل ده، وأهم حاجة أبشر جبنة الرومي ناعم جدا وهقول لكم ليه. بعد كده بدأت أحضر رقاق طري أو عيش سوري، وبعد كده هبدأ أنزل بقى بالحشوة بتاعتي على الرقاق بالشكل ده. هبدأ بقى كده أحشي الرقاق بتاعي وهلفه بالشكل ده. بعد كده هحضر صينية عندي وعلى نار كده متوسطة، هبدأ أنزل كده بحوالي 4 معالق من الزيت. أهم حاجة بس أستنى بس كده الصينية أو الزيت عندي لحد ما يسخن كويس، وبعد كده هبدأ أنزل بالساندوتش. بعد طبعا ما ياخد لون هبدأ طبعا هقلبه على الناحية التانية، يعني ما بياخدش كتير على النار، حوالي كده 3 دقايق على الوش الأولاني و3 دقايق على الوش التاني. كده بقى كان خلاص الساندوتش جاهز عندي. تعالوا بقى كده نفتحه ونشوف ايه الأخبار. بصوا بقى المطة الحلوة، عايزة اقول لكم ان المطة الحلوة دي للجبنة الرومي، انا محطتش جبنة موزاريلا يا جماعة، دي الجبنة الرومي. هي ساحت بالمنظر ده عشان طبعا اول حاجة بشرناها ناعم جدا، تاني حاجة اتسوت على نار متوسطة. تعالوا بقى كده نحضر سلطة الزبادي خفيفة جدا ولذيذة. معايا كده خيارايه كده هبدأ بقى ابشرها، وكمان علبة الزبادي. هبدأ طبعا اقلبهم بقى كده كويس جدا مع بعض، وكده بقى عندنا احلى سلطة الزبادي مرطبة جدا جدا على المعدة، وخاصة ان في ناس طبعا بتتعشى وتنام، فطبعا بحكم طبعا شغلها، فهتبقى حاجة طبعا مرطبة جدا جدا على المعدة. تعالوا بقى كده ندوق برضو ونشوف ايه الاخبار. عايزه اقول لكم ان رقاق الطري او العيش السوري بيليق جدا جدا مع سلطه الزبادي. اتمنى طبعا ان اول حاجه بقى معايا كده بصلايه متوسطه قطعتها لمكعبات صغيره، حبتين من الطماطم قطعتهم برضو مكعبات، وكمان قرنين من الفلفل الاخضر قطعتهم برضو مكعبات. تاني خطوه عندي هنزل بقى كده بحوالي 5 معالق من الزيت، وبعد كده هبدا انزل بالبصلايه، وبعد كده هحط ربع معلقه صغيره من الفلفل الاسمر، ربع معلقه صغيره من القرفه، وبالنسبه للملح حسب طبعا الرغبه. عايزه اقول لكم ان التوابل لما بتتحط على البصله بصوا بقى بتخلي الطعم في حته تانية خالص. طب بعد ما البصله دبلت عندي هنزل كده بالفلفل والطماطم، يعني تقلبتين 3 كده، وبعد كده هبدا انزل بالسوسيس. تمام. اخر اضافه عندي بقى هنا هنزل بقرن فلفل حامي عشان طبعا الطعم يكون احلى وكمان سبايسي. قلبته برضو كده تقليبتين 3، وبعد كده هبدأ ان انا اقفل النار. طب بعد كده بقى احضر مكرونه بقى كده مسلوقه عندي، وكمان احط شويه كده من الصلصه، لو مش حباه تقدر طبعا تستبعدي. وبعد كده هنزل بالسوسيس زي ما انتم شايفين اهو بقى، يعني الكميه كمان تنفع ان احنا كمان نعمل طبق. اول حاجه بقى معايا كده ربع كيلو من الجبنه الفيتا، معايا كمان فلفل الوان، معايا فلفل حامي، وكمان حبه من الطماطم وفصين من الثوم. هبدا بقى كده ادخلهم على فرن يكون حامي مسبقا، واول ما ادخلهم على الشبكه في النص، ويفضل برضو الفرن حامي. بالنسبه للجبنه اخدت معايا تلت ساعه، يعني طلعتها بعد تلت ساعه، والخضار سبته يكمل شواه واخد معايا في الفرن ساعه الا ربع. تمام. طيب بعد كده بعد ما بيطلع بسيبه طبعا يهدى من الحراره بتاعته، وبعد كده ببدا ان انا اقشره بالشكل ده. بالنسبه للثوم بضغط عليه بيطلع بقى كده بكل سهوله. هبدا بقى كده اقطعهم بالسكينه، وهنقلهم بقى كده ببولة عندي او طبق، وبعد كده هضيف لهم طبعا الجبنه. هبدا طبعا اهرسها طبعا بالشوكه، وبعد كده هبدا ان انا احضر بقى كده طبق التقديم. وهنقلهم بقى فيه بالشكل ده. هجيب بقى كده شرايح بقى كده من الخيار، ابدا بقى ازين كده الطبق بتاعي، وكمان احط بقى كده فلفل حامي،
وكمان هاحط شوية من الزيت وكمان رشة بسيطة جدًا من الزعتر. طبعًا لو مش حاباها تقدري تستبعديها بس صراحةً بتدي طعم حلو جدًا جدًا للجبنة، ممكن كمان تستبدليها برشة من الكزبرة. عايزة أقول لكم إن طعم الجبنة حلو جدًا جدًا، الفلفل بقى المشوي مع بقية الخضار بيدّي لها طعم كده مميز وحلو جدًا جدًا. ممكن كمان تعملي كمية من الجبنة وتحطيها في التلاجة، يعني تحطيها في علبة الأول وتحطيها في التلاجة سواء بقى للفطار أو العشا، هتبقى لذيذة جدًا جدًا. أتمنى فيديو النهارده يكون عجبكم، ولو عجبكم الفيديو متنسوش بقى لايك حلو زيكم، وكمان الاشتراك والمشاركة عشان الكل يستفاد. باحبكم في الله، السلام عليكم ورحمة الله.